لو تشوف من عندي من تحت بحسه بده يقلب. كيف لو انشر هذا ويسقط؟ فضيحة لهم هذا، لو يسقط فضيحة لهم لو انشره. يما لو يسقط يما. مبين عندي طبع. بس لو اقرب اكثر ببين. لازم يرفع الجاكيت. على فكرة هو بيتحكم فيه من فوق شكله. هو في معه ريموت، زي ريموت. هاي ببين عندي، مبين. احنا بنينا دارنا جبنا واحد زيه. مسكت شيشة، مسكت شيشة. لا المسافة مش بعيدة. تعرف هذا لو يعلي تضرب الخشبة تبعته بيسقط. دخن دخن يلا عمر دينك. يما يما. مبين عندك هيك شنو ضرب في الحفة. افتح يا زلمة افتح. 3 دقايق ويطلع فيه، يوفر 4. على فكرة هو بيعبر فيه لجوا، لفت على الخيط، ضرب في الحيط.